السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الثوم هذا المنتج الطبيعي اللي خلقه رب العالمين، واللي يعتقد الكثير من الناس أهميته الشديدة بالنسبة لعلاج ارتفاع الضغط، أو بالنسبة لمعالجة الشعر، بالنسبة لمعالجات الالتهابات الفطرية والجرثومية والفيروسية، وله كثير من الفوائد التي لا تعد ولا تحصى. يا هل ترى هذا الكلام منطقي أو في كثير من المبالغات؟ وما هي المركبات إذا كان هذا الكلام منطقي؟ شو هي المركبات اللي فعلا تؤدي هذه الوظيفة؟ تعالوا معي، خليكم معي بهاي الحلقة إن شاء الله راح نتعرف على كل الأسرار اللي موجودة بالثوم، واللي تساعد الناس على المعالجات البديلة إذا أمكن. طبعا بالمعالجات البديلة طبعا الثوم ما بكفي لوحده. لما يحتاج المريض يتعالج بعلاج دوائي لازم يسمع كلام طبيبه وياخذ ادويته حسب ما وصف له الطبيب، حتى انه الثوم احيانا يكون مضاد استطباب او ممنوع استخدامه في حالات انا ممكن اذكرها لاحقا ان شاء الله. فقط خليكم معي، حضروا كوب الشاي او كوب القهوة حسب ما ترغب، وتابع معي بعد الفاصل. نشوف انه الثوم هو نوع من النباتات البصلية الشكل. غير انه الثوم له طعم ومزاج حاد حار، يحوي على الفيتامين سي وفيتامين بي 1 وبي 6، وهي مهمة جدا بالنسبة للحالة اليومية اللي يستفيد منها الشخص من المواد المهمة لحياته واللي تفيد كمضادات أكسدة. كمان داخل الثوم في معادن مهمة جدا لحياتنا اليومية، مثل معدن السيلينيوم ومثل الكالسيوم ومثل الفوسفور. خلونا نيجي على فوائد الثوم. هون موقع ويب طب، وانا ان شاء الله باخر الحلقة راح اترك لكم الروابط اللي اخذت منها المقالات الطبية اللي تستفيدون منها ان شاء الله بقراءة المقالات كاملة. مثل ما قلنا فوائد الثوم لا تعد ولا تحصى، لذلك نجده بجميع المطابخ حول العالم. أهم فوائد الثوم الصحية: أول شغلة يخفض الكوليسترول. خفض الكوليسترول من خلال موازنته ما بين الكوليسترول ال HDL واللي هو سميناه الكوليسترول المفيد، والكوليسترول السيء اللي هو اسمه ال LDL. كمان يحد من الجلطات الدموية، وحتى انه بعض الاحيان ننبه المرضانين، وانا باخر الحلقة راح انبه المرضانين على بعض الادوية لازم نكون حذرين لما ناخذها بشكل مستمر، نكون حذرين من استخدام الثوم معها لانه يموع الدم او يسيل الدم. كذلك يحارب الامراض المعدية بسبب احتوائه على الكبريت او ما يسمى بالسلفور، وهذا الكبريت اللي ينطي طعم الثوم اللذعة الحارة تبعها والرائحة السيئة هو الكبريت اللي يوجد في داخله. ومن قديم الزمان الناس تعرف دور الثوم المهم جدا بالمعالجات الالتهابات، خصوصا لما يكون الشخص عنده إسهالات ولما يكون الشخص عنده زكام وبرد، يعالجوا أنفسهم بالثوم، وهذا صحيح 100%. فمعالجة الزكام معروف انه الافراد اللي يعانون من الزكام يتناولوا القليل من الثوم، قد تم شفائهم بسرعة اكبر بالمقارنة مع الافراد اللي ما ياخذوا الثوم. كذلك يقوم بالوقاية من السرطان بسبب احتوائه على مركبات مهمة مثل السيلينيوم، ومركبات مثل فيتامين سي، ومركبات مضادة للأكسدة. مضادات الأكسدة تعمل على حماية الخلايا من التلف بسبب تشكل الجذور الحرة، وراح نفرد لها إن شاء الله حلقة خاصة بها الجذور الحرة. كذلك يحد من أعراض السكري بسبب احتوائها على الكبريت. مركبات الكبريت هي المركبات الخافضة للسكر. نحن نستخدم مركبات الكبريت أو ما يسمى بالسلفونيليوريا. هاي المركبات تعمل على تخفيض سكر الدم، وتعمل على زيادة حساسية الخلايا للأنسولين، وبالتالي تثبط مستوى سكر الدم وتعدل المرض السكري. ولا غنى لأي طبيب داخلية عن استخدام هاي الأدوية، وبسبب احتواء الثوم على الكبريت يقوم بهاي المهمة. لذلك الأشخاص المصابين بداء السكر والمعالجين على مركبات السلفونيليوريا، وهي أهم ركائز علاج مرضى السكري مركبات السلفونيليوريا، نحن نقول لهم انتبهوا لما تاخذوا الثوم، لأنه يحوي كمان على مركبات الكبريت مشان ما ينخفض السكر عندهم بشكل كبير. هلا نحن نعرف انه له فوائد على الحامل، من تحسين دورة دموية للحامل، ومن زيادة وزن الأطفال الأجنة يعني عند ولادتهم، أيضا
من تقليل مخاطر مقدمات تسمم الحمل، ومن تقليل من الشعور بالإرهاق خلال الحمل. مهم جدا. الثوم يدخل تحت باب الأدوية أو الأطعمة من الفئة A، والفئة A إنها سليمة تماما استخدامها بالحمل. تم تجريبها على البشر وتجريبها على الحيوان، وتبين إنها ما إلها أي ضرر على الأجنة أو على الحامل. كذلك مهم جدا الثوم لعلاج الالتهابات المهبلية، ومثل ما قلنا وخصوصا الفطرية، مثل ما قلنا بسبب احتوائها على مادة الكبريت. الثوم مهم جدا للشعر بسبب احتوائه على الكبريت، والكبريت يدخل بشكل مباشر ويدخل في بناء العديد من البروتينات ومنها الكيراتين اللي يتكون منه الشعر. كذلك مهم الثوم للشعر بسبب احتوائه على السيلينيوم مثل ما قلنا، والسيلينيوم يعمل مع الفيتامين ه على تحسين صحة الشعر، وبالتالي يمنع التقصف ويمنع تساقط الشعر. كذلك احتواء الثوم على فيتامين ب وجي أو فيتامين سي، مهمة الفيتامين ب والسي يخلص الشعر من التقصف. كذلك المعادن الأخرى مثل البوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم اللي ذكرناهم مهمة جدا. كذلك مهم جدا الثوم للجنس اللي بسبب احتوائه على أكسيد النتريك، وأكسيد النتريك موسع للأوعية، موسع لأوعية القضيب، وبالتالي يزيد الضخ الدموي على القضيب ويحسن من الانتصاب. الكمية الموصى بها من الثوم يوميا هي على الشكل التالي: فص واحد، حبة واحدة من الثوم كل 6 ساعات. طبعا تخلط مع اللبن أو تخلط مع السلطات. طبعا الأفضل هو أن يؤخذ الثوم نيئا فقط، يقشر فص الثوم ويقطع ويضاف إلى اللبن أو يهرس، يضاف إلى اللبن والسلطات. ممكن إضافته إلى الحمص المطحون أو إلى آخره. لكن طبخ الثوم وسلقه يؤدي إلى ضياع كثير من الفائدة الطبية له. فكمية الثوم الموصى بها بشكل عام هي فص واحد كل 6 ساعات، يعني 4 مرات باليوم، أو فصين كل 12 ساعة كمان يصير. هاي من الأشياء الممتازة اللي ننبه عليها المريض، إنه ياخذه طازج. يتم تناول الثوم بشكل طازج قدر الإمكان، لأنه بعد ساعة واحدة من تقشير الثوم راح يفقد العديد من المواد الفعالة الموجودة فيه من فعاليته عند التعرض للهواء. نعم. الآن ما هي السلبيات المحتملة لتناول الثوم؟ احنا ذكرناها انه في اي مادة كان دوائية او طعامية لها فوائد ولها مضار. اهم مضار الثوم هي اول شغلة طبعا رائحة الفم والجسم الكريهة، راح تصدر من الشخص من فمه ومن جسمه رائحة كريهة بسبب احتواء مثل ما قلنا على الأليسين، ولأنه الأليسين مركب كبريتي، وبسبب احتوائه بشكل مباشر على الكبريت. كذلك بعض الناس لا تستسيغ طعم الثوم. كذلك هناك اضطرابات بالمعدة، ومن أهم اضطرابات المعدة الارتجاع المعدي والغازات أو التجشؤ. كذلك ممكن يسبب عند بعض الناس آلام بطن. أهم أثر جانبي لاستخدام الثوم هو الصداع عند كثير من الناس بسبب احتوائه على أكسيد النتريك. الآن خلونا نعرف شو هو الأليسين وشو هو الأكسيد النتريك. الآن الأليسين هو مركب كبريتي عضوي أورغانو سولفر، يمكن الحصول عليه من الثوم، والذي يعد مصدره الرئيسي. وبسبب أهمية الأليسين تم إنتاج استخلاص للأليسين من الثوم، إنتاجه بشكل دوائي. ونلاحظ هنا شكل مسحوق، ومنه حبوب، ومنه سائل محلول. هاي منتجات موجودة بالسوق وكلها تباع ومن دون الرجوع إلى الصيدليات، وحتى تلاقوها بالصيدليات ممكن، أو حتى التسوق عن طريق النت موجودة. الأليسين قلنا إنه يلعب دور مهم بحماية الثوم من الحشرات والقوارض. هو أساسا موجود بهذا الشكل هذا مشان حماية الثوم نفسه، مو مشان بعدين تم اكتشاف إنه الأليسين له مهمة
مهمات كبيرة جدا داخل الجسم وفائدة كبيرة لكثير من الناس. لأن الأليسين من المركبات غير المستقرة، يعني ممكن يتحول إلى مواد أخرى، فلا سيما وأنه يتواجد بشكل حصري في الثوم النيء والطازج. أما الثوم الذي يتم تسخينه أو طبخه فهذا يفقد محتوى من الأليسين. كمان الأليسين متواجد في البصل لكن بكميات أقل بكثير. شلون نقدر نحصل على الأليسين؟ يتم تقطيع الثوم وخلال 5 دقائق يبدأ يتحول الثوم إلى اللون الأصفر. هنا يبدأ يتشكل الأليسين بسبب وجود أنزيم اسمه الأليناز، ويطلق عليه علميا اسم الألين، ووليد هذا التفاعل هو الأليسين، بسبب أنه هذا الأنزيم يتفاعل مع حمض أميني موجود في الثوم واللي هو اسمه الألين ويتحول إلى الأليسين. فوائد الأليسين: أهم فوائد للأليسين تتجلى بفوائدها العديدة على الأوعية الدموية، ولها فائدة كبيرة بالتصلب العصيدي لأنه يخفض فرص الإصابة بحالة التصلب العصيدي، لأنه يخفض أيضا من كوليسترول الدم. كذلك يخفض ارتفاع ضغط الدم. الأليسين غير أكسيد النتريك، الأليسين أيضا يعمل على تخفيض ارتفاع ضغط الدم. ولذلك انتبهوا الشركات المصنعة انتبهوا على أنه لازم نصنع الأليسين من أجل حماية الشخص من التصلب العصيدي وارتفاع ضغط الشرياني ومن ارتفاع مستويات كوليسترول الدم. كذلك يساهم الأليسين بالحماية من العدوى والالتهابات بسبب قلنا نحن يحتوي على مركب كبريتي، والمركبات الكبريتية من المركبات المهمة جدا في علاج الالتهابات. حتى في الاستخدامات الطبية في كثير من المركبات الكبريتية تدخل في تحضيرات دوائية معينة نعالج فيها التهابات المجاري البولية أو الالتهابات النسائية، أو حتى كمراهم ومحاليل توضع على الجلد لعلاج كثير من الحالات الالتهابية. فمثلا الأليسين يمتلك خواص طبيعية تجعله من المركبات الهامة لمقاومة العديد من أنواع العدوى، ومن بينها البكتيريا مثل الإشيرشيا كولي، واللي تسبب الإسهالات الإنتانية أو تسبب التهاب المجاري البولية أو التهاب النسائي. كذلك نحن ذكرنا أنه الثوم مهم جدا لعلاج الزكام، لأنه يعالج أو يقضي على الفيروسات كالفيروسات المسببة لنزلة البرد أو الإنفلونزا. كذلك له دور مهم جدا الأليسين في علاج الفطريات، مثل ما قلنا بسبب احتوائه على الكبريت أو السلفور، ويعالج المبيضات البيض أو الكانديدا البيكانس. كذلك يعالج الطفيليات، ومن أهم هاي الطفيليات اللي يعالجها هو الجيارديا لامبليا، واللي تسبب الزحار المعوي واللي يتميز بإسهال مخضر مع بعض المخاط والدم. الآن له دور في مقاومة الجهد التأكسدي، وهذا مهم جدا في عملية مقاومة السرطانات، ويقاوم بعض أنواع السرطان مثل تحفيز موت الخلايا السرطانية وتثبيط انقسام وانتشار الخلايا السرطانية. له فوائد كثيرة. كذلك يقاوم فوائد أخرى. من الفوائد الأخرى أنه يقاوم مرض السكري، ومثل ما قلنا بسبب احتوائه على الكبريت اللي يعالج أيضا موضوع ارتفاع سكر الدم. طيب، كيف نحصل على الأليسين؟ مثل ما قلنا إما نحصل عليه بشكل نقشره بشكل مباشر أو في مستخلصات تباع بالسوق. هاي المستخلصات، وهاي نقول شلون نحن يمكن تناول الثوم أن يساعدك على جني فوائد الأليسين، ولكن بشرط أن يتم إعداد الثوم بطريقة تحافظ على محتواه من الأليسين، لأن التعرض للثوم لظروف معينة مثل الحرارة العالية، يعني التسخين أو السلق أو الشوي مثلا، يؤدي إلى تلاشي الأليسين. لذا ينصح بالتقيد بهذه الإرشادات، منها الانتظار مدة 10 دقائق بعد تقطيع أو طحن الثوم قبل تناوله أو طبخه. وينصح أيضا بتناول الثوم طازجا ونيئا، وألا يطبخ الثوم على درجة حرارة تفوق 60 درجة مئوية. نعم. الآن مثل ما ذكرنا هذا الأليسين في منه مسحوق بودرة، أو في منه حبوب تابلت، أو في منه هذا محلول.
هذا الأليسين صفر صفر بالتركي معناه محلول، محلول الأليسين. هذا يطبق على الالتهابات الجلدية كمحلول معقم ومحلول مضاد للفطريات، وخصوصا مثلا فطريات بين الأصابع وتتميز بها المبيضات البيض أو الكانديدا البيكانز. هذا اللي يحب يعالج نفسه بالعلاجات البديلة، الطب البديل. نعم. الآن سنركز على موضوع آخر وهو معالجة ضغط الدم. كيف يقوم الثوم بتخفيض ضغط الدم؟ وهذا سؤال ينطرح كثير جدا، والناس كثير تسمع من بعضها أنه يخفض ضغط الدم لكن ما بيعرفوا الآلية. الآلية اقترحت دراسة أن الثوم يعمل على زيادة إنتاجية الجسم من أكسيد النتريك، اللي يعمل على توسيع الأوعية الدموية. كل الأوعية الدموية بالجسم يعمل على توسيعها، فيؤدي إلى تحسن تدفق الدم، وبالتالي يؤدي إلى هبوط ضغط الدم. وله تطبيقات مهمة في العلاجات داخل المستشفى وخارج المستشفى كوصفات خارجية نعطيها للمرضى. أكسيد النتريك في حبوب مجهزة بأكسيد النتريك أو النترات، ويستفيد الشخص ويخفض له الضغط، خصوصا الحب تحت اللسان أو النقط السائلة تحت اللسان تخفض الضغط خلال 5 أو 10 دقائق. ومن الفوائد الأخرى للثوم أيضا نلاحظ أنه يعزز جهاز المناعة بما يحوي من سيلينيوم ويحوي من فيتامين سي وفيتامين بي 1 و6 وبعض المعادن المهمة كالبوتاسيوم والمغنيسيوم. يعمل كما قلنا كمضاد للالتهاب، يحسن صحة القلب، يمنح البشرة ويمنح الشعر كثير من الرونق ويعطيه ويجدد الشعر ويجدد البشرة. في ملحوظة مهمة أريد أنا أنبه عليها وأنوه عليها، أنه الثوم يحوي على كمية عالية من الكربوهيدرات، وهذا يسبب تخمر داخل المعدة وداخل الكولون ويسبب إطلاق الغازات. يعني هو من الأطعمة المضرة لمريض الكولون العصبي. نعم. كما قلنا يسبب إطلاق الغازات من المساوئ ويؤدي إلى الصداع، والصداع سببه أكسيد النتريك. أكسيد النتريك يوسع الأوعية ويوسع الأوعية الدماغية، فيؤدي إلى إطلاق آلية صداع مشابهة إلى حد ما بالصداع العنقودي أو الصداع الشقيقة، أو حتى يؤدي إلى صداع هبوط الضغط، يعني يشابه صداع هبوط الضغط، خصوصا إذا تم تناول كميات كبيرة من الأطعمة التي تحوي على أكسيد النتريك. وهناك كثير من الأطعمة التي تحتوي على أكسيد النتريك. فمثلا ما هو هذا أكسيد النتريك؟ تعالوا نتعرف على أكسيد النتريك. هو جزيء أساسا ينتجه الجسم بشكل طبيعي، وهو الناتج النهائي لعملية تحول النترات الغذائية لمادة كيميائية ذات فوائد عديدة، فتعمل على تحسين الانتصاب بسبب زيادة دفق الدم إلى القضيب، تخفيف الألم العضلي وهذا معروف، وكذلك تخفيض ضغط الدم وهذا ذكرناه قبل قليل، خلال الحمل وعند الحامل وعند الذكور بشكل عام. كذلك يعمل على زيادة فعالية وكفاءة انتقال الأكسجين والمغذيات في أنحاء الجسم بسبب زيادة تدفق الدم. كذلك يعزز أداء التمارين الرياضية، لكن لا ينصح بتناول كميات كبيرة من الثوم أو غير أو المواد التي تحوي على أكسيد النتريك أو النترات التي تتحول لاحقا داخل خلايا الجسم جميعها قادرة على إنتاج أكسيد النتريك. الأطعمة التي تعزز أكسيد النتريك، يوجد أطعمة عديدة وكثيرة غير الثوم. أساسا الثوم يعتبر من الأطعمة القليلة بمحتواها من النترات التي تتحول لاحقا إلى أكسيد النتريك. بمقدمة وعلى رأس هذه الأطعمة السبانخ يحوي بين 24 إلى 387 ملغ من النترات لتتحول لاحقا إلى أكسيد النتريك. كذلك الجزر يحوي كميات كبيرة حتى 195 ملغ. البروكولي كمان يحوي على تقريبا 40 ملغ كل 100 جرام من البروكولي. والحمضيات كمان تحوي، إضافة إلى أنها غنية بالاسكوربيك أسيد أو فيتامين سي، يحوي كمان أيضا على النترات اللي تحول إلى أكسيد النتريك.
لاحظوا معي الثوم بمؤخرة الأطعمة التي تحوي على هذه المواد. لذلك نحن نقول أنه الثوم جيد، يخفض الدم، يعزز المناعة، يعزز معالجة الالتهابات بمختلف أنواعها، وهذا لا شك أنه هو جيد. لكن الأشياء التي تعمل على تخفيض ضغط الدم قليلة. يعني بالنسبة لنا نفضل المعالجة الدوائية أو أنها تكون معالجات مساعدة، لكن يجب أن ينتبه الشخص إلى مسائل أخرى هلأ نذكرها وننبه عليها. أنه الشخص يجب أن يتنبه إلى موضوع مهم جدا، ألا وهو أنه هو يزيد من ميوعة الدم أو سيولة الدم في أدوية. الأشخاص كثير ما تستخدم هاي الأدوية بعلاج بهدف التسكين، بهدف تمييع الدم. هذول الأشخاص لازم ينتبهوا اللي ياخذوا هاي الأدوية ما ياخذوا كثير من الثوم، أو لما ياخذوا الثوم ينتبهوا لهاي المسألة، لأنه ممكن يزيد احتمالية النزف من قرحة هضمية عنده، أو ممكن يسبب له نزيف دماغي أو نزيف ممكن بمنطقة ما هو ما يعرف بها، ويزيد لأنه يزيد سيولة الدم أو يعزز تأثير بعض الأدوية باتجاه نزيف الدم. من هاي الأدوية راح نذكر بعضها لأن هي كثيرة. الأسكلوفيناك وهو من مركبات المضادات الالتهاب اللاستيرويدية، ومثله مثل الأسبرين. كذلك لاحظوا يعمل كل من الأسبرين والثوم على زيادة منع تخثر الدم، يعني يزيد من ميوعة الدم أو سيولة الدم، وبالتالي يعمل على زيادة احتمالية حدوث النزيف. وأيضا من الأدوية مثل الديكلوفيناك والمعروف بالفولتارين أو الديكلوم، كذلك يعمل مع الديكلوفيناك، الثوم يعمل مع الديكلوفيناك على زيادة منع تخثر الدم. وأيضا مثلا الشمرة، اللي ياخذ الثوم مع الشمرة كمان يعمل هذا الشيء على زيادة منع تخثر الدم بالشمرة. الأقحوان من بين هذه والزنجبيل والجينيكا بيلوبا. كذلك الهبارين معروف مثل الأسبرين من مميعات الدم، كذلك أخذه مع الهبارين خطر على حياة الشخص، لأنه يزيد منع تخثر الدم، يعني يزيد من سيولة الدم. أيضا البروفين، الإيبوبروفين والكيتوبروفين والإندوميتاسين، كل هاي الأدوية كذلك تعمل على مع الثوم تعمل على زيادة منع تخثر الدم، يعني زيادة سيولة الدم، وبالتالي ممكن تسبب زيادة احتمالية حدوث نزيف دموي من الشخص. اللورنكسيكام، وهي أدوية أساسا تعطى في حال التهاب المفاصل الروماتيزمي أو التهاب المفاصل التنكسي وآلام المفاصل وآلام العضلات. نعطي هذه الأدوية كمسكنات وكمضادات التهاب. كذلك نبات القراص مثلا يحبوا يستخدموا الطب البديل، ينتبهوا اللي يستخدم نبات القراص يجب أن ينتبه لما يستخدم معها الثوم، لأنه أيضا يزيد من منع تخثر الدم. كذلك من الأدوية كثيرة، الأدوية لاحظوا معي كم هي كثيرة هذه الأدوية، لا نستطيع حصرها كلها، إنما نذكر بعضها. مثلا الوارفارين، أيضا اللي يستخدم الوارفارين وهم عادة اللي يستخدموا مميعات الدم يكون عندهم ضغط أو سكري أو مشاكل قلبية، فلازم ينتبهوا إنه والله أنا أحاول أعالج نفسي بشكل بالطب البديل، لكن هو ما يعرف إنه هو لما يأخذ الوارفارين عم يزيد احتمالية سيولة الدم عنده أكثر، وممكن يسبب له نزف هذا الشيء. طبعا في أدوية أخرى مثل الشاي الأخضر كمان. لاحظوا الشاي الأخضر والثوم قال أهمية غير معروفة، يجب توخي الحذر عند الجميع لما يأخذ الشاي الأخضر وبنفس اليوم يأخذ الثوم، لأن لها تأثيرات مضادة للصفيحات الصفائح الدموية، أو أنه يكون عندهم زيادة في النشاط المضاد للتخثر. الآن ذكرنا نحن قبل الآثار الجانبية، وهنا يأكدها. هذا طبعا هذا موقع اسمه ميدسكيب، موقع طبي عالمي مشهور ومعروف ومهم جدا. نحن كأطباء ناخذ معلومات ما نستقي أغلبها، خصوصا لما يكون في تحديثات بالمعلومات ناخذ مثل هذه المواقع بمواقع أخرى كثيرة مثل UpToDate. فمن الآثار السلبية للثوم من بيناتها حرقة المعدة، وحقيقة هذا سببها يعود انه يعمل على ارتخاء معصرة المريء الملتصقة مع المعدة. هاي المعصرة السفلية
هاي ارتخاءها يؤدي إلى ارتجاع الطعام من المعدة باتجاه المريء، أو يزيد حموضة المعدة كمان. فلذلك بعض الأشخاص اللي يعانوا من المشكلة ممكن تتفاقم بتناولهم الثوم، لذلك لازم ينتبهوا. ممكن يسبب الغثيان والقيء والشراء. الشراء يعني الحساسية المفرطة، هذا نوع من أنواع الحساسية المفرطة. أو الودمة الوعائية، والودمة الوعائية معناها تودم الأغشية المخاطية داخل الجسم بسبب الحساسية المفرطة اللي تصير بهاي المناطق. أخطر أنواع الودمة الوعائية هي اللي تصير بالحنجرة أو عند الحبال الصوتية، تؤدي هاي إلى اختناق الشخص، وممكن تؤدي إلى الوفاة إذا استمرت وكانت شديدة على الشخص. لذلك لازم ينتبه الأشخاص اللي عندهم حساسية سابقة وعندهم ودمات وعائية سابقة موجودة بين، لكنها قليلة الودمة الوعائية. هلا راح نتعرف على المنتجات المستحضرات الطبية اللي ممكن الشركات الطبية اللي تهتم بالطب البديل نتعرف على كيف صنعت الأدوية، أو صنعت الجارليك أو ما يسمى بالثوم. كيف صنعته بشكلين: الأليسين ومستخلص الثوم. الأليسين يعطي حرارة ويعطي طعم الثوم اللاذع، ولأنه هم مشكلينه على شكل حبوب مثل ما قلنا، أو مسحوق أو سائل، لهم طعم له الرائحة السيئة للكبريت اللي فيه. لكن المستخلص، هذا هو المستخلص. هذه المستخلصات موجودة بكل دول العالم تقريبا، وأساسا تقدر تطلبوها عن طريق النت، وموجودة بكثرة كبيرة، والجرعة ما بين 200 ملغ إلى حد 7000. طبعا حسب كل استطباب. أنت تريده للشيخوخة، تريده لعلاج الضغط، تريده للمعالجات المناعية، تعزيز المناعة، لعلاج البرد، لا إلى آخره. تتميز هاي المستخلصات. لاحظوا هون، أنا ماني عامل دعاية لحدا، لكن هاي على شكل كبسولات زيتية تشبه زي حب زيت السمك، يشبه حب زيت السمك. لاحظوا هون اللي أريد أنا أنبه عليه، هذا مثلا منتج يشبه زيت حب السمك. يعني هو هذا المستخلص أساسا ما له طعمة، ما له ريحة، بس يعني إنه هو التغليف اللي حماه من الرائحة والطعم. حتى داخل المعدة لما يتحلل الشخص ما يظهر منه رائحة الثوم المعروفة، لأنه أزالوا عنه المسببات اللي تسبب الرائحة. بدي أنبه على هاي المنتجات، لما تحب تاخذها انتبه إنه الزيت هذا اللي مخالطينه بمستخلص الثوم، لأنه مستخلص الثوم لا يمكن أن يبقى مسحوق أو يبقى حب، لازم يخلط بالزيت وإلا فسد. لذلك هم يعملون على خلطه بالزيت. انتبه ما يكون هذا الزيت إحدى مشتقات دهن الخنزير، لأنه بعض الشركات المنتجة الأجنبية الأوروبية والأمريكية تخلطه مع زيت دهن الخنزير أو مع شحوم دهن الخنزير. لكن أغلب الشركات لا، تخلطه مع زيت سليم من الزيوت النباتية، دوار الشمس، أو زيت اللوز، أو إلى آخره من الزيوت المقبولة والمعترف بها عالميا، وما هي مخلوطة مع دهون الخنزير. أنا هذا اللي حبيت أنبه عليه. إذا عجبك هذا الفيديو أحب تعلق لي عليه. أحب إذا عندك أي موضوع تقترحه إلي مشان نعمله حلقة قادمة إن شاء الله. وإذا عجبك هيك مواضيع أحب تدعمني، تعمل لي إعجاب وتعمل لي اشتراك وتفعل زر الجرس مشان يجيك كل جديد مني أنا الدكتور محمد ملا حمود. أسعد الله أوقاتكم.